انت عندك محل تجاري، مطعم، سوبر ماركت، صيدلية، دكتور، ولا مركز تجميل، مكان حلاقة، خدمات، مترجم، Reisebüro، ايش ما كان عندك انت، اذا ما لحقتش حالك ونزلت تطبيق وين محلك هسه باسرع وقت ممكن راح تروح عليك الفرصة، لانه التطبيق هسه مجانا. انت بتقدر تحط محلك، بتحط صور المحل، الموقع تبعك، العروض تاعيتك على التطبيق، ومجانا اي واحد 20 كيلو بعيد عنك بيشوف محلك وبيجي لعندك. لانه انت اذا ما حطيتش محلك بالتطبيق راح يجي محل ثاني ويحط حاله بالتطبيق وهو يصير موجود عند الناس. الناس بس تفتح التطبيق بتشوف المحلات العربية الموجودة بالتطبيق. بعد فترة لا حدا راح يدور لا على جوجل ولا على الخرائط، راح يفوتوا بس على تطبيق وين محلك، لأنه أسهل تطبيق وتطبيق مجانا. التطبيق له كل المحلات العربية مجانا، ممكن بالمستقبل يصير مصاري، ولكن إذا أنت لحقت حالك ونزلته هسه مجانا وعرضت محلك على التطبيق فأنت فرصتك تكون موجود مع الناس الموجودين على التطبيق وتسوق لخدماتك وتكسب الزباين وببلاش مجانا. التطبيق صار منزلينه فوق الآلاف من الناس، لازم تلحق فرصتك. إذا إنك أنت بعدك مستهتر بالموضوع وتفكر إنه شغلة تافهة، أنا بقول لك شغلة، رايح التطبيق يشتهر على كل ألمانيا. هون المشكلة إنك مش راح تقدر تلحق. إذا حطيت حالك على التطبيق وكنت أول واحد بمدينتك في ألمانيا نزلت التطبيق، راح تكون دائما فوق، أول واحد يبحث عن محلات تطلع له أنت مباشرة. استعجلوا ونزلوا تطبيق اسمه وين محلك على ال Google Store وال Apple Store. تحياتي لكم، أبو صالح الدلكي، مع.